سلام عليكم بويه. دازك الشابك بويه، قريت الجريدة اليوم، شفت المكوك الفضائي اليوم بالجريدة مبين، واضحة الصورة. شفت مالته. الصورة ملونة واضحة، الظاهر الجماعة ناويين نية قشر علينا، وين يطوجون على هاي السالفة؟ راح تصير طجيج وهوسة وربدة. بويه، الكطف مال جكارتك راح يوقع. بويه، وين صفنت؟ ها، ايش بيه الحجي؟ طاحت الجمرة؟ ها، اقول من الزرف الفراش مالتنا؟ لا ولك مو انا، لا تقول لامك انا زرفت الفراش، خوش؟ بويه، انت عليهم تحرقنا، حتى الاطفاء بعيدين علينا، شلون ترقعها هاي؟ ها، طاحت الجكارة، شيله. هاش بيك حجي؟ هاش بيك؟ صدق كذب؟ وين رحت انت؟ وين دولقت؟ شلون ترقعها هاي؟ مو كنا متعلمين على جابنا على الشرود. كنت قبل الزم خمس جقاير بصبع واحد، تاهت علي هسه من سمعت الخبر. سيدي، الجماعة بين على الرادار. ها جو والله شوف. ايه، حياهم الله. تمام، اجوا الجماعة جاهزين الغداء. اقول لك سرعوا، خلي تفضلوا بسرعة للمركبة، تفضلوا بالمركبة هلا. على جميع العمال والمهندسين الرجوع إلى المركبة والالتحاق بالمركبة الرئيسية لإيصال موعد الغداء وجود الخطاط. الرجاء الجهوزية والتمام. أجب، حول. شناي سيدي، جسم غريب اتصل على ساعتين يمنا، مش حتى. شنو يا انت المتشادة؟ والله خل نشوف شنو السالفة؟ ها، هذا كوجي، هذا الشابة. يلا طلعونا بسرعة، خبز وخبز، لا تعطونا مجال. يلا يحوس 24 ساعة ما يقدر راحة، ربدوه ربد. ها شنو دازين الجماعة هني؟ خوش، والله ما اعطيكم المركبة، خبزكم خبز اليوم. شنو بنزيخانة بسطة والنوب ولا واحد عليها، اطب افوت بس اخاف الربط من الجماعة. ها، ولا واحد عند بنزين، دق عيشة. سلام عليكم، اعذروني ادري طالع لعبة، بس انا شفت البنزيخانة مبسطة والجماعة ناويين قشر علي، واليا صارت علي هوسة تلاحقوني، اذا ما تجون حفطس انا. شنو وليش شافوك لوحدك؟ هسه خيك يشق على السرير. لاحقوني بعد ما لحق العبون. داسكت لاحق خيك لا يقولونه صارت عليه بالتوافي، اذا ما تروح هسه ماكو يروح لنا الزلمه يفطس بالجلالك عليه.